الوليدات صباح الخير عليكم، لاباس عليكم بخير هانيه كلشي لاباس كي صبحتوا بخير. يلا نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. اون فا كومونسي ليكزارسيس او بيان لا كوريكسيون دو ليكزارسيس نيميرو 4 كيف ما كتشوفوا هنايا. فهاد ليكزارسيس 4 غادي نمشيو نديروا لا بروبريتي دي زونغل او بيان اون فا ابليكي لا بروبريتي دي زونغل اوبوزي دان باراليلوغرام. وكنت عطيتكم واحد لا بروبريتي تما سميتها بروبريتي دي زونغل اوبوزي، راه كاينه في الجروب، راه شفتوها تقريبا كاملين. دونك هاد لا بروبريتي هادي on a, on a toujours, si un quadrilatère est un parallélogramme, donc les angles opposés toujours sont isométriques, sont égaux. Ainsi, اللي غادي نديرو هنايا كيف ما كتشوفوا في l'exercice ABCD, ABCD et CDEF sont deux parallélogrammes codés sur cette figure les angles égaux ou bien كيف ما قلنا les angles opposés. Donc عندنا هنايا هاد لو باراليلوغرام كيف ما كتشوفوا B C D A. ممكن نقراو B C D A ou bien on peut le nommer A B C D ou bien D A B C. On peut commencer de gauche à droite ou bien de droite à gauche et l'essentiel c'est de faire un tour complet. دونك هنايا عندنا في هاد ا بي سي دي هاد لو باراليلوغرام هذا اون دي زونغل اوبوزي اللي متقابلين. هادي راه كتشوف هادي شتيها، هادو هما المتقابلين. دونك هاد لي دو زونغل كيفاش غادي يكونوا؟ غادي يكونوا ايغو سولون لا بروبريتي دي زونغل اوبوزي دو باراليلوغرام. دونك غادي يكون عندنا بحال هكا. هذا هو لو كوداج، هذا هو لو كوداج. ولا بيان فاش كيكون عندك كودي راه هي هذيك كتحط لي كود دو ديزوميتري كيف ما كتشوفوا هنايا بي ايت ايغال ا دي. دونك دي اي بي سون ايزوميتريك. وعاوتاني بقاو لينا هاد جوج هادو سي اي ا. دونك ا ايت ايغال ا سي، ها هي لونغل ا ايزوميتريك افيك لونغل سي اي لونغل ا سون ايزوميتريك. وغادي نمشيو عاوتاني الاخرى كيف ما كتشوفوا هنايا، ها هي عندنا لونغل او بيان عندنا هاد لو كادريلاتير اي تان باراليلوغرام كيف ما كتشوفوا. دونك هادي مع هادي كيفاش غادي يكونوا؟ عاوتاني غادي يكونوا ايزوميتريك. وعاوتاني اف مع دي également sont isométriques. دونك لونغل سي اي ايغال لونغل او، ها هي غادي نديروا لو ميم كود حيت سون ايزوميتريك. وعندنا l'angle D est égal à l'angle F. Et comme ça, on a finalisé notre exercice. D'abord, ce qu'on traite de البال ديما إلا كان عندكم un parallélogramme هذا هو لو ريزومي ديالنا. سي un quadrilatère est un parallélogramme كيف ما كتشوفوا هنا. دونك لي زونغل اوبوزي سون ايزوميتريك. هادشي اللي عندنا في ليكزارسيس 4. غادي نمشيو باش نقادو ان شاء الله ليكزارسيس الاخر، ليكزارسيس نيميرو 5. يلا ما تنساو تضيفوا الاصدقاء ديالكم والتفاعل، تفاعلوا معنا. اللي ما تفاعل معنا راه غادي نخرجوا يجيب الورقه. يلا الله يسليكم. يلا نتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون قصير صغيور وتكونوا استفدتوا. يلا بسلام عليكم، الله يوفق.